La fonction production ou bien الوظيفة الإنتاجية كانت عرفت مجموعة من التغيرات من قديم الآن، ولكن كلها كتجمع في واحد الحاجة اللي هي répondre aux besoins des clients ولا المنافساتية ديال المقاولات، يعني أنها خاصها تلبي رغبات الزبناء وأيضا خاصها تنافس المقاولات. Alors إلا بغينا نعرفو la fonction production. La fonction production, c'est l'ensemble des activités qui transforment des matières premières et composants en produits vendus aux clients. هي أنها مجموعة ديال الأنشطة اللي كتحول المادة الأولية والمكونات لمنتوجات قابلة للبيع للزبناء. Suivant la nature de la production, on distingue plusieurs types de production. حسب نوعية الإنتاج ممكن نحدو بزاف ديال الأنماط ديال الإنتاج. برودكسيون اون كونتينيو، هادي كتكون إنتاج مستمر، يعني كيبدا الإنتاج من واحد النقطة وخاصو يسالي في واحد النقطة، يعني ميمكنش تقطع هداك الإنتاج بحال لا شيمي ولا هادشي ديال لاغرو أليمونتير، الصناعات الغذائية. La production en discontinu. Les opérations successives peuvent être interrompues comme dans la fabrication des voitures et au ordinateur. يعني ممكن هذاك الإنتاج يتوقف حتى نعاود نرجعو ليه. وأيضا la production par projet بحال الأفلام، بحال لي فيزي، دوك الصواريخ ديال الفضاء. Les opérations sont réalisées pour la production d'un seul bien، بحال صناعة الطائرات دونك، ولا شي قنطرة في شي دولة ولا شي حاجة، دونك كيكون مشروع واحد. الوغ شنو هما التحديات اللي كتمر بهم الوظيفة الإنتاجية؟ أول حاجة تحدي مالي، علاش؟ لأنها كتحتاج الفلوس باش دير الإنتاج، دونك خاصها تنقص من المصاريف وتكثر من الإنتاج باش تقدر تعطي أرباح مرتفعة. بالنسبة للجانب التجاري خاص تكون فليكسيبل، بمعنى أنها كتغير بطريقة سريعة هذاك المنتوج المصنع، وأيضا ممكن تأدابتا بسرعة مع رغبات وأنماط الزبناء. وأيضا أن في هاد لا فونكسيون دو برودكسيون كنلقاو كتقسم لمجموعة ديال الخدمات. الوغ من بين الخدمات اللي كاينين عند لا فونكسيون برودكسيون، أول حاجة تخطيط المنتوج أو تصميم المنتوج. الوغ هاد النشاط هذا هو إتابليغ دي بلان إي دي بيس نيسيسير، يعني بحال قلتي كترسم داكشي اللي غتحتاج ليه في الإنتاج. بيرو ديسيد هو اللي كيديرها. بريباراسيون دو لا فابريكاسيون، كنوجدو الإنتاج. ديفينيغ لي تاش إي لي طون دو فابريكاسيون بحال بلانينغ. سيرفيس دي ميثود هو لو سيرفيس كونسيرني. بالنسبة للorganisation de la fabrication, élaborer le plan de production pour utiliser au mieux les machines. هنا l'ordonnancement بحال chemin Peart، بحال diagramme Gantt. Planification de la production, définir le contenu de chaque poste de production en un lancement. La fabrication du produit, donc réaliser les tâches conformément au plan de production, les ateliers, le rachat. Suivi de la production, effectuer les tests et des contrôles des machines et des produits, contrôle qualité et maintenance. يعني كنديروا مراقبة الجودة وأيضا لي ماشين اللي عندنا فيهم شي مشكل كنصايبوهم. الوغ الوظيفة الإنتاجية مرت بتطورات منذ 1950. الهدف كان مينيميزاسيون دي كو دو برودكسيون كما قلنا قبيلة، يعني تقليص تكاليف الإنتاج أو تكلفة الإنتاج، وأيضا تقسيم الإنتاج أكثر، تقسيم باش تقدر تنتج أكثر، وأيضا باش تقدر تواجه هاد لوغمونطاسيون ديال الإنتاج. المقاولات n'arrive pas à écouler toute la production، ميمكنش تنتج كامل كلشي. Alors l'importance de la fonction de production diminue au profit
de la fonction marketing. دونك ما يمكنش تخدم لا فونكسيون برودكسيون بوحدها الا ما كانتش خدامه معاها لا فونكسيون ماركتينغ. Depuis les années 1980, la fonction production est remise en avant en effet face au changement continu des attentes des consommateurs. La fonction de production a dû s'adapter pour faire preuve de plus de flexibilité et réactivité. Donc ولاو كيركزوا على الخلق والإبداع باش يقدروا يطوروا الإنتاج. Le pilotage par aval de la production بدا في 1970. دونك الإنتاج تسير الإنتاج على حساب l'anticipation de la demande، يعني كتسبق الطلب. وأيضا produire en fonction des prévisions، كتنتج حسب التوقعات. وأيضا هنا كنهضروا على la logique de flux poussé vers le marché، يعني l'entreprise هي اللي كتنتج للسوق. وأيضا كاين عندنا logique de flux tiré par le marché، يعني المارشي هو اللي كيكون كيتطلب الإنتاج. La production n'est lancée que lorsque la commande est lancée، يعني ما كنبداوش الإنتاج إلا فاش كتكون لا كوموند ديالها بدات. وأيضا l'ordre de la production vient donc de l'aval، c'est-à-dire du marché. الهدف هو تقليص le délai pour le client. وأيضا les techniques de كيستعملوا des techniques de production alternative بحال التقنية ديال التويوتيزم autocontrôle de la production باش ينقصوا من الخدمة. L'éternelle recherche de la flexibilité، rendre plus flexibles les outils de production يكونوا كيتغيروا بالزربة. L'utilisation de machines programmables alors لو ينقصوا العامل البشري وكيعوضوا بالعامل الآلات. La différenciation retardée، les produits sont conçus afin d'utiliser un maximum de pièces et structures communes. La modification du produit pour le rendre particulier est donc retardée au maximum afin de limiter les invendus. Alors باش ينقصوا دوك المنتوجات اللي ما كيتباعوش خاصهم يديروا واحد المنتوج اللي هو كيواكب الرغبات ديال الزبناء.